السلام عليكم خوتي، جيسبر كو vous allez bien. اليوم نحكيو على سوجي جديد اللي هو كيفاش نحكمو رونديفو فيزا ايطالي TLS كونتاكت الجي. اللي ما راهش ابوني معانا باش يلحقو كامل جديد وتبعوني خوتي ايطاب بار ايطاب. بون خوتي، الحاجه الاولى باش تحكم رونديفو في TLS كونتاكت في ايطالي نروحو للسيت تاعهم جوجل TLS ايطالي، يخرج لنا السيت تاعهم سونتر دو دوموند دو فيزا ايطاليان الجي TLS كونتاكت. الاول نكليكيو عليه، هكذا رانا دخلنا في السيت تاع TLS كونتاكت. الحاجه الاولى باش تحكم رونديفو ديطالي في TLS كونتاكت لازم تكريي كونت، وكي تكريي كونت لازم تعمر الفورمولار باش بعدها تقدر تحكم رونديفو تاعك. نديرو s'enregistrer، créer votre compte TLS contact، نديرو هنا لادريس ميل تاعنا، نعاودوها هنا، نديرو مود باس، نعاودو المود باس تاعنا، j'accepte les conditions d'utilisation du service، créer mon compte. دوكا كي نكريو الكونت تاعنا يبعثولنا ان ايميل دو فاليداسيون ولا ايميل دو كونفيرماسيون للميل. قالك créer votre compte TLS. Pour activer votre compte, vous devez cliquer sur le lien qui a été envoyé à votre adresse électronique. Alors l'adresse électronique تاعنا نلقاهم بعثولنا activation de votre enregistrement. Je confirme que je souhaite activer mon compte. Cliquez عليها OK. دوكا راه تكونفيرما الكونت تاعنا. قالك si vous avez déjà un compte veuillez vous connecter. cliquez ici، نحطو لادريس ميل تاعنا هنايا والمود باس هنايا اللي درناه، نديرو سو كونيكتي. بعد ما درنا سو كونيكتي دوكا رانا في الكونت تاعنا. هايليك هنايا مون كونت، processus de demande de visa, voici les étapes obligatoires pour demander un visa Schengen. Remplir le formulaire، نديرو créer un dossier. motif de voyage، chose نخيرو motif de voyage، حنايا نديرو court séjour touristique. première demande le visite familiale privée ou touristique، cliquez عليها court séjour. d'accord، confirmer. le nom SH، prénom Tiran Raouf، sexe masculin, date de naissance nationalité actuelle algérienne, province Alger, numéro de document de voyage, délivré هنا date de délivrance du document de voyage تاع الباسبور. date d'expiration، statut actuel salarié، état civil célibataire، numéro téléphone، دير numéro téléphone تاعك باش يبعثوك الميساج بلا ما نديرو بلوس، نديرو ديريكت 213. date d'arrivée prévue dans l'espace Schengen نديروها 2020، نديروها par exemple le 1er mars. date de départ prévue de l'espace Schengen نديروها le 10 mars. هادوما اللي ما فيهمش اطوال سي با اوبليغاتوار تعملهم، سي با اوبليجي.
historique des visas Schengen émis. Êtes-vous titulaire d'autres visas Schengen délivrés au cours des 3 dernières années؟ إذا عندك في 3 سنين الأخرين هادوما دي فيزا دير وي، كي دير وي تخرج لك وين تعمر، سينو هنا مش كيما فيها فاس ما تخرجكش باش تعمر دي فيزا تاعك. نديرو أنا ندير نو، بعد optionnel autre information date de début de l'assurance c'est pas obligatoire، date de fin كيف كيف تسمى هادو ماشي لازم ديرهم دوكا. service de livraison express، service de livraison avez-vous besoin d'un service de livraison دير نو، أنا راح récupérer الباسبور تاعي نديرو sauvegarder. Une demande comportant le même numéro de passeport a déjà été enregistrée par un autre. معليش بدلوها. sauvegarder. Le formulaire a été sauvegardé. نديرو OK. دوكا نروحو ليطاب لي موراها. هنا نتيليشارجيو الفورمولير تاعنا، كي نكليكيو هنايا ومن بعد قالك une fois que vous avez fini d'ajouter des formulaires pour chacun des personnes du groupe. تسمى إذا حبينا نديرو دوكا جروب، نديرو فيزا دو جروب تاعنا باريزون نكونو فيها 3 ولا 4 دي لا ميم فامي، نزيدو هنا نكليكيو ajouter une demande، تسمى باش نكونو كامل كيف قبل ما نكونفيرميو. الوغ حنا دوكا درنا اون بيرسون، واش نديرو كونفيرمي. دوكا تجينا ليطاب تاع رونديفو. هنايا هادوما لي زور تاع لي رونديفو. بون هما ماهمش فاتحين دوكا، بصح كي يكون فاتح رونديفو نتا واش دير، بعد غير تجي هنا تخير لا دات وتخير لور اللي راك حابها. باغ اكزومبل هنايا الزوج تكليكي عليها تكون نورمالمون بالبلو هاديا ولا بالكري، كي يكون ديسپونيبل هنا دوك ماهمش ديسپونيبل تكليكي عليها وتجيك اون فونتر واحدة أخرى اللي هي كونفيرمي، اسكو راك سور تكونفيرمي رونديفو في هاد الوقت، نتا تزيد دير اوكي و سي بون. ومن بعد توجد الدوسي تاعك كامل وتروح ديبوزي في لا دات اللي حكمت فيها رونديفو، وربي يوفق ان شاء الله، والسلام عليكم.